ارابيا انبوكسينج. اهلا فيكم بحلقه جديده من ارابيا انبوكسينج. اليوم حلقه مع جيست مثل ما شايفين. حظنا حلو كتير، معنا احلى جيست بالعالم. مين ما بدنا بيعرف ألين شو بتعمل؟ ألين عالم الفاشن، عالم اللايف ستايل، وبتطبخ وبتطبخ وبتكنس وتي في بروديوسر بشركه استوديو فيزيون، فنانة شاملة. فنانه شامله، وتي في بريزنتر اول اكسس مع ألين على الام تي في. يعني عن جد انه شو يعني اللونيستا، كلنا حنسمي حالنا اللونيستا. ميرسي كتير لانك معنا اليوم. ما بعرف ميرسي انه دعيتني. لا ميرسي كتير لانك قبلتي. واليوم حنعمل انبوكسينج لبرودكت. انا حبيت انت، هلا انا وألين نعرف بعض من زمان، اصحاب، ومشان هيك بعرف انه كان افضل شخص يكون معنا اليوم لهالحلقه، وين حنعرض عليكم برودكت جديد فظيع. اخوات، شوفوا هون دائما مكتوب اخوات، دائما بقول اخوات، بس اليوم عن جد اخوات. بدك تحط الونيستا كمان هون هيك. بدي احط الونيستا لمرت الجاي وقت بتيجي تعملي حلقه جديده معنا. اذا انبسطت اليوم بيكون في الونيستا ورانا. أوكي. اليوم بدنا نحكي عن التاتوز، لانه بعرف انه انا وياكي بنحب التاتوز، مع انه عملنا تاتوز عمر كبير، بس انه انا عندي تاتوز، انت عندي شي 4 تاتوز. بدي اعرفكم على انفنشن، اختراع فظيع بعالم التاتوز، مش البيرمننت تاتوز يعني هلا بتشوفوا. اليوم بدي احكيكم عن البرينكر تمبوراري تاتو ماشين. كثير محمسة صراحة. خلينا نبلش. لكن اليوم بدنا نعرفكم على البرودكت اللي اسمه البرينكر. برينكر هو التمبوراري تاتو ماشين، يعني كتير صغير، كومباكت، بورتبل، بيخلينا نعمل تمبوراري تاتوز، ننقي الموديل. اما نحن نرسم الموديل تبعنا تاتو بيضاين 24 ساعة، ووتر بروف، بس انه اكيد تمبوراري، يعني هيدا عنده كتير استعمالات. اذا يعني سوري، يعني اذا واحد عباله يعمل تاتو يجرب اذا حلو، لانه وقت تعمل تاتو بتكون حاطط شيء براسك ما بيطلع مثل ما انت بدك. هيدا استعمال. بتجربه، اذا حبيته اقتنعت فيه بترجع بتعمله تاتو. هيدا استعمال. اما كمان واحد في يعمل تاتو حسب شو لابس، حسب السهره، تاتو ل 24 ساعه حسب الثيم تبع النهار. اما بتعرفي ايام الاولاد كان لازم يجيبوا اولاد، لانه اكيد كانوا انبسطوا فيه. الاولاد بينبسطوا بالتاتو، دائما بدهم يعملوا تاتو. نحن دائما الاهل بيقولوا انه انطرت تكبر. هون في يعمل التاتو اللي بده اياه 24 ساعه، بيتغسل مع اي ميك اب ريموفر. اما هيدا الجل اللي كلنا صرنا معودين نستعمله ورا الكورونا، هيدا الجل بيشيله. هلا بنعمل كم تيست ونشوف. خلينا بالاول نعمل له انبوكسينج. لكن خلينا نفتحها. هلو، بيقولوا لنا هلو هون دغري، يعني بنقول له هلو بونجور. يوزر جايد، اوكي. المكنه هلا بنحطها على جنب تنشوف شو بيجي بالعلبه. هاي بنفتحها. هون عنا سكين برايمر. هيدا انا شايف كيف بيشغل. يعني بدك تحط قبل ما نعمل تاتو، وبعدين هيك بيعمل له فيكسيشن مزبوط على 24 ساعه. بقى عنا هون سكين برايمر، التشارجر تبعه، والكارتريجز. هلا بيجي بالعلبه بلاك كارتريج تا واحد يعمل تاتو اسود، وفينا نجيب كمان على جنب كولر كارتريجز اللي هن نحن جايبينهم كرمال لحتى اذا بدنا نعمل كولورينج. انا بدنا نعمل تاتو بالكولورينج. بقى خلينا نحن نشتغل دغري مع هولي. بنحطهم هون. هيدا هول الاغراض اللي حنستعملهم. بيعطونا كيس هيدا اذا ما استعملنا الكارتريج بنحطها بنضبها بالكيس، which is very good يعني بالديزاين، لانه بركي ما بنستعمله كل يوم، بقى بيحافظ عليهم. خلينا نفتح هيدي السكين برايمر، لكن قلنا سبراي بيفور اند افتر سكين. بقى هيدي قبل وبعدين مثل ما قلنا. خلينا نفتحها. طيب خلينا نشوف المكنة هي ذاتها. بنشيل هيدي وبنشوف خفيفة على كل حال. خفيفة، شافتها بتتاخد وين ما كان. كيف تعمل برينتينج؟ تعمل برينتينج من هون. هلا بنحط الكارتريجز. هون عندنا تشارجينج بورت، لكن بنشرجها. نحن اوريدي مشرجينها.
واكيد بدها ابلكيشن. هلا ناخذ التليفون اوكي، يعني بدها ابلكيشن من التليفون لحتى تمشي، لحتى نبعث من التليفون اللي بدنا اياه لحتى اللي نطبعه. بدنا اياه حتى نطبعه. خلينا نشوف هيدي تو كلوز لوك اند كفر. دكور نفرجي لمصطفى كيف تجي، وخلينا نحط جواته الكولر كارتريجز تنبلش نعمل تيست. ليفت رايت هنفتح الكولر كارتريجز. في اذا بتقلب من هون اوبن فروم هير. هاي مزبوط. تجربت هينه. طيب اوبن فروم هير. لكن شوية يعني. وهون اوبن فروم هير كمان. لكن فتحت. هول بنشيلهم وخلينا بركي بتساعديني تفتحي وحده وانا بفتح وحده لانه لكن هون انت مكتوب ليفت وانا معي رايت. اوكي لكن بنزيح هيدي، وانا برايي بدنا نشيل هيدي البارتي. هون عنا هيدي مهضومه اذا واحد بده وقتها بده يشيلها في هيدي. خلينا نشيلها فيها. خلينا نحط انا ده كان رايت نحطها هون. مش الحال؟ مش الحال. رح اعطيك الليفت لانه عرفت حطيت الرايت. اوكي نرجع بنسكر هيدي وسكرناها. لحديت هلا هيني القصة. لحديت هلا هيني. لكن خلينا نفتح الابلكيشن، برينكر ابلكيشن. هن بيكونوا عاطينك ديزاينات. هلا هن عم نفتحها. هن بيكون في ديزاينات معمولين عندهم، وفي ديزاينات انت فيك تعملهم. نحن فينا نعمل الديزاينات. اوكي بنشوف بالابلكيشن عنا كذا موديلات فينا ننقي. تيبس كرييت لانه بيخلينا نرسم. عنا سيرش تنفتش بالكاتيجوريز، يعني بيعطونا popular artist ميني تمبليت. يعني اذا بنفوت على البوبولار بيعطينا شو اكثر شيء انعملوا، شو اكثر شيء الديزاينات اللي عم بيستعملوا. بقى هون كم ديزاين بتشوفي بوبولار، بنشوف الديزاينات حلوين، يعني في كذا ديزاين مهضوم. وفي عنا الليست تبعنا لايك ديزاينز، ديزاين اوف لاين ليست لانه ما ضروري نكونوا اونلاين تنستعمله. خلينا بالاول نعمل كونكشن ندوره. لكن دونك تيمشي هيدا على طول لازم يكون في عندك انترنت. لا لانه عندنا اوف لاين ليست. بقى فينا نسيب الليستات تبعنا. عم بكبس هون، هو بنكبس هون تندوره. بقى هون شفنا انه عمل كونكت. بقى خلينا بنروح على الليست وخلينا نشوف اوف لاين ليست ديزاين. خلينا مش غلط. خلينا نجرب نعمل لوجو الام تي في اللي هي تلفزيون. انت بنعرف وكلنا بنحبها كثير هون. بقى خلينا نشوف. بنقول له برينك اي سبوز. بالوقت نحن شفنا انه بدنا نعمل شو رايك وين سبراي قبل. هلا خلينا نعمل تيست بنحطها هون. اوكي بقى هيدي قالوا كبستين بوردنا قبل وبعدين. هلا خلينا ناخدها ونعمل هون بنكبس بريس وبيقلنا برينك، يعني لازم نقطعها هيدي على الجلدة هيك على السريع. خلينا نشوف. حبيت. شو رأيك بهيدا؟ بيقولوا بعدين بدنا نرجع نرش رشتين 3 بس تيهدي مزبوط. وبركي فرجي لمصطفى على الكاميرا. هون صار عنا بقى هون شفنا انه بربع ثانية، يعني شفتي انجل ما بتدقر البشرة. بربع ثانية عملنا اللوجو الام تي في هيدا. شفتي بس هون فينا نشوف انه خلص نشف بعدين. وشفتي شو نت وشو فظيع. بنجرب بعد واحد على تاني ايد. بس خلينا نجرب اعملها من تاني ميل. نعملها من نعمل قصدك شي ديزاين تاني. نعمل شي ديزاين تاني. شي خلينا نشوف لايك ديزاينز. خلينا نشوف هول الزهور. لا انا حبيت هيدي يلا نعمل هيدي. لكن بننقي هيدي وبنقول لها برينك يعني خلينا نعمل. بدنا نحط سبراي. بنحط سبراي بنبعتها برينك هون، يعني حتبعتها على البرينكر وتاخد كم دقيقة بس لأنه كل مرة بيرجع بيعمل لودينج للديزاين. وبعدين بيقلنا بريس وبرينك. بقى إن شاء الله يرجع يزبط معنا مثل أول واحد. خلينا نشوف. شو صار عنا
خلينا بس تياخد وصار عنا الديزاين، يعني بنشوف الديتيل حلو كتير وبينشف بربع ثانية، وصار عنا تاتو بيضاين 24 ساعة 48 ساعة ماكسيموم. حلوين كتير يعني عن جد. كثير حبيت. شو رأيك؟ يعني عن جد فظيع. أنا كنت حابب جرب عندي. خلينا نجرب ارابيا انبوكسينج اللي كنت انا يعني تنفرجي انه عن جد فينا نعمل، يعني فينا مثل ما شفنا هون تاتواجات من عندهم الموديلات. اما في واحد الموديلات ينقي ينقي الموديل. خليني اعمل هاي ونبعتها هيدي على المكنه وخديها وجربي. خديها، هي بيقول لك وقتها بيكون حاضر. اوكي بتشوفي بيقول لك بريس. ايه هلا شو وهيدي يعني قطعيها. دو. لا ما بصدق ليك برما عامة ارابيا انبوكسينج. لا شفتي شو هالسهولة؟ شفتي شو هالسهولة؟ مش معقول. شفتي شو هالسهولة؟ وبنرجع بنحط لها نقطتين. وهون انا يعني عادة وقت واحد بيعمل تاتو بيكون بيشيل الشعر قبل. أكيد. يعني هون فوق الشعر وعملتها وزبطت هيك تنفرجي لانه هول حرام عن جد. لا اكيد ما رح شيلهم بس تنشوف انه هول بينشالوا مع اما ميك اب ريموفر، اما مع هيدا الجل اللي معودين نحن بنستعمله كل يوم، وشقفة وورقة كلينكس. يعني ما في اهين من هيك. ناخذ هيدا بنحط هيدا الجل اللي بنستعمله كل يوم، صرنا معودين للاسف نستعمله ماشي وخلص كأنه ما صار شيء. حلم يعني حلم تا واحد يكون عنده تاتو انه عن جد حلم بقى. يعني عن جد ما في اهين من هيك وما في اهضم من هيك. عملنا 3 تاتوات بنص دقيقة. عملنا 3 تاتوات بنص دقيقة. هلا حنقطع على اخر فقرة اللي هي فقرة التقييم. تقييم خليل عادة اليوم تقييم ألين للبرينكر. فقرة تقييم ألين اليوم للبرينكر. لكن ألين نحن بنعمل التقييم ونعطي رأينا بعد ما جربناه بالتصميم، بسهولة الاستعمال، وبالسعر بالاخر. واكيد الناس بيعرفوا بنحط لهم لينك بالديسكربشن تبع الفيديو اذا حابين يطلبوها من وين فيهم يطلبوها. اول تقييم يوم هو بالتصميم، وهو ببين معنا هون، وحخلي ألين تعطينا رايها قد ايه بتعطيه للبرينكر بالتصميم. 8 على 10. انا كنت اعطيته ذات الشيء لانه عن جد الديزاين تبعه حلو كتير، كومباكت، بيتشرج على البطاريه. بقى فينا ناخده رحنا عند اصحاب. منه تقيل ابدا، استعمله وبعدين يعني بيتاخد الديزاين مفكر كله مزبوط. بيستاهل 8 على 10. بالسهولة الاستعمال هون اللي هي بتبين معنا هون. قد ايه بدك تعطيها علامة؟ 10 صراحة. 10 عن جد كتير جينيروس يعني 10. لا مش جينيروس، بس انه انا كشخص ما بعرف اول ماني فاميليير معها للماشين دغري عملتي لي تاتو ودغري. ايه منا صعبه يعني، مش ما عدناها دغري من اول مره زبطت. وبعتنا التاتو على البرينكر، كبسنا برينك حطيناه وخلصت. 10 لسهوله الاستعمال. بالسعر حقول لك قد ايه سعره وبعدين تعطيني رايك. سعره هيدي البرينكر $270 مع بيجي، بس تنحكي المزبوط، بيجي البرينكر مع كل العده تيعمل برينتينج بلاك اند وايت مثل ما عملنا نحن مثل اللي جربناه عندي. اذا بدنا الكولر كيت لازم ندفع فوقهم $160 بيجينا الكولر كيت. بس بدنا نضرب حساب انه مع كل كيت البلاك اما الكولر يعني تقريبا بيسمح لنا نعمل شي 400 تاتو 500 تاتو تقريبا، اللي هو كتير. خلينا بناخد بعين الاعتبار انه هيدي مكنه بتسمح لنا يكون عندنا تاتو معنا وين ما كان، نعمل تاتو تمبوراري، نجرب تاتو للولاد لكل شيء. هون بيكون هون بيطلع معنا التصميم. بعطيها 7 على 10. انت ضارب حساب شوي. انا كنت عطيتها 8 على 10. بس انا شو بك، انا كنت كريمه مزبوط كنت كريمه هون، بس لكن حنضل على 7 على 10. بس برضه يعني انا برايي 7 على 10 لمكنه فينا ناخذها انفنشن وين ما بدنا، نعمل تاتو لاصحابنا للولاد، نغير تاتو كل يوم اذا بدنا، وبهالسهوله الاستعمال. برضه سعر فيري منيح، فيري اكسبتبل. لكن ان شاء الله تكون عجبتكم هالحلقه. ميرسي كثير ألين. انا بدي اشكرك
ميرسي كتير. ورايحه مع تاتوين رايحة حلوين مع ام تي في، ثلاثة. و3 تاتوات حلوين كتير. زدتون هلا بترجعي على البيت بيقولوا لك شو عملتي؟ ايه بعد يعني بعد تاتواجات كنت لازم اجيب الاولاد على فكره، خلص بناخذها بنروح عند الاولاد نعمل لهم لانه تاتواجات. كانوا انبسطوا فيها. وميرسي كثير على كل حال انه بعرف انه عندك نهاراتك فول يعني اخذتي وقت ميرسي تجي لأ. تصوري معنا هالحلقه. ميرسي لانتم اللي عم تلحقونا. اذا بعد ما عملتوا بتصدقي بعد في ناس ما عملوا سبسكرايب. لا وين بنقول لهم يكبسوا هون هون. يكبسوا هون ويعملوا سبسكرايب. اعملوا سبسكرايب هيك بتضلكم دائما بيجيكم نوتيفيكيشن وقت بتطلع معنا حلقه جديده. ومثل ما شفتوا بالاول بنرجع بنحط لكم بالاخر وين فيكم تلاقوا قالين على التلفزيون، على الانستغرام، على التويتر، على وين ما كان موجوده. يعني اذا اوريدي مش ملاقينا يحي هون. انا هون. وميرسي كتير انه لحقتونا وبنشوفكم مرة الجاي بحلقة جديدة من ارابيا انبوكسينج. انا بعمل لهم رقصة. ارابيا انبوكسينج. باي.